بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي وزملائي، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات مهدي موك. النهاردة هنتعلم مع بعض إزاي نجري إهلاك الأصول الثابتة. أول خطوة لازم أتأكد إن أنا أنشأت جميع سجلات الأصول الثابتة في السيستم قبل ما ابتدي تجرية الإهلاك. والخطوة الثانية إن أنا هجري الإهلاك، بروح لفيكسد أسيتس، ترانزاكشنز، أسيت ديبريسيشن. ازاي انشئ اصول ثابته؟ احنا في عندنا حلقات سابقه قبل كده عملناها، بنتعرف فيها مع بعض ازاي ننشئ الاصول الثابته في نت سويت. ممكن ترجع لها عشان تعرف ازاي تقوم بانشاء الاصل الثابت في نت سويت. احنا النهارده هنشتغل في الخطوه الثانيه اللي هي تجرية الاهلاك الخاص بالاصول الثابته. يلا بينا نروح نت سويت. دي قائمه الدخل الخاصه بالشركه اللي احنا هنجري لها اهلاك النهارده، وانا حبيت اوريها لكم قبل ما نجري الاهلاك. أنا عندي قائمة الدخل بتاعت شهر أكتوبر وشهر نوفمبر، وده بند إهلاك الأصول الثابتة وبند إهلاك الأصول غير الملموسة. في أكتوبر مظبوط، في نوفمبر صفر طبعا لأن لسه ما جريناش الإهلاك. فهنجري الإهلاك ونرجع مع بعض نبص على مبلغ الإهلاك مرة تانية. فهنروح لفيكسد أسيتس، ترانزاكشنز، أسيت ديبريسيشن. هنا طبعا اول حاجه بختارها هي السبسيدري اللي انا عايز اجري لها الاهلاك، اللي هي الشركه بتاعتنا النهارده اللي هي رقمها 1000. فتره الاهلاك بتاعتي هي 30/11/2021. هختار كل مجموعات الاصول. انا ممكن اختار مجموعه واحده وممكن اختارهم كلهم، فانا هختارهم كلهم من اول مجموعه لاخر مجموعه. يبقى انا كده اخترت كل الاسيت تايبس ان انا هجري لها الاهلاك عن شهر نوفمبر 2021. وهنا لو انا عايز احط ريفرنس ممكن اكتبه، لو مش عايز احط ريفرنس عشان يظهر لي في قيودي اليوميه الخاصه باهلاك الاصول الثابته. انا مش محتاجها فهقول depreciate assets. البروسيس ستاتس حاليا هي كيود. هندوس على ديتيلز. هتبتدي مراحل تجرية الإهلاك. الخطوة الأولى خلصت، الخطوة الثانية in progress، وكل ما بضغط على زرار ريفرش بتظهر الخطوة الجديدة. هنا في create journal entries قال لي إن تم إنشاء قيد يومية اللي رمالي إهلاك الأصول الثابتة في الأستاذ العام. أضغط ريفرش تاني كده يكون ال7 خطوات بتاع تجرية الإهلاك خلصوا، وكده أنا جريت الإهلاك الخاص بالشركة بتاعتي عن شهر نوفمبر 2021. فأنا لو رحت لقائمة الدخل زي ما انتم شايفين أنا عندي هنا نوفمبر صفر. لو عملت ريفرش هلاقي إن الديبريسيشن بتاع شهر نوفمبر ظهر، كذلك الديبريسيشن بتاع الأصول الغير ملموسة عن شهر نوفمبر ظهر. وبكده نكون اتعلمنا النهارده ازاي نجري الاهلاك للاصول الثابته. شكرا ليكم ونلتقي في حلقه قادمه ان شاء الله تعالى.